السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكل متابعين قناة نبية مغربية أصيلة. مرحبا بالناس الجداد واللي باقي ما تسجلش أو ما اشتركش في القناة ديالي، ينزل ويشترك في القناة بالضغط على الزر الأحمر وكذلك الجرس باش هكا يوصلكم كل جديد محتوى القناة أول بأول. ومرحبا بالناس القدام واللي تيخليو ليا تعاليق زوينه بحالهم، وشكرا على الدعم ديالكم وشكرا على التفاعل ديالكم الطيب وبارك الله فيكم دائما. الوصفه ديال اليوم هي عباره عن وصفه مبيضه يعني وفي نفس الوقت هي محفزه لماده الكولاجين والميلانين في البشره. وكنا تنعرفوا دور الميلانين دوره على مستوى البشرة، فهو اللي تيخلي البشرة ديالنا دايما مشرقة ودايما يعني شابة وتحيد يعني المشكل ديال التجاعيد ما تيكونش، مشكل ديال البقع الداكنة ما تيكونش. يعني دائما هذه المادة هذه اللي هي الميلانين دائما قد ما كانت في طبقة البشرة ديالنا موجودة فهي تتعني أن البشرة بصحة جيدة، وكل ما قلت هذه المادة فالبشرة تتعرض لمجموعة من العوامل مثل البثور، مثل حب الشباب، مثل يعني التصبغات، مثل الكلف، مثل النمش، مثل مجموعة من الأشياء اللي تضر بالبشرة. فلهذا عليكم بهذه الوصفة هذه، فهي محفزة للكولاجين في البشرة. وصفتنا اليوم تتكون من القهوة، يعني القهوة يعني كمحلول، يعني تاخذوا القهوة مسحوق القهوة البن وتطبخوه في الماء وتاخذوا واحد قياس نقولوا ملعقة كبيرة منه تتخلوه هي اللي باش غنصايبوا الوصفة ديالنا. كذلك عندنا الكاكاو المر، يعني تاخذوا الكاكاو المر. فنحن تنعرفوا القيمة او الدور ديال القهوة وديال الكاكاو، فهو تيحفز لنا هاد مادة الكولاجين ومادة الميلانين في البشرة. فالناس اللي عندهم هذا المشكل هذا ما عليكم غير بهذه الوصفة هذه، فهي غادي تفيدكم بزاف وغادي تساعدكم على تفتيح اللون، توحيد اللون، تبييض البشرة تقريبا حتى ل3 درجات يعني تبييض. ولكن كي تنقول لكم دائما ضروري من المداومة وضروري من الاستمرار يعني، ودائما يجب تهيئ البشرة قبل وبعد. يعني قبل لازم يكون فيه تقشير يعني، ومن بعد لازم يكون فيه يعني تعملوا مثلا مرطبات يعني للبشرة مثل ماء الورد، مثل تونيك. يعني رانا عطيتكم مجموعة من لي تونيك اللي تقدروا تستعملوها يعني طيلة اليوم باش هكا تتحافظوا على النضاره ديال الوجه ديالكم وعلى الصفاء ديالو وعلى حتى هذيك الوصفه يعني تبقى دائما جاري مفعولها يعني في الوجه ديالكم. فلهذا دائما عمليه تقشير، والمقشرات هي كثيره، من بينها كي تنقولوا عندنا القهوه، يعني هذاك التخت ديال القهوه يعني ممكن تستعملوها البنات، يعني تاخذوه وتعملوه مع زيت الكوكونات او زيت الكوكو وتدوزوه على الوجه ديالكم، او لا تاخذوا غير القهوه والملح او القهوه والسكر، يعني اي حاجه من هذه المكونات هذه اللي متواجده في كل بيت، فهي غادي تنفعكم في تقشير الوجه وتهيئه لشرب او لاستقبال هذه الوصفه اللي غادي نعطيكم باش يستنفع منها. وغادي تلقاو غادي تلاحظوا هذه النتيجه هذه من اول استعمال. رانا تنقول لكم كاين وصفات اللي تنقول لكم على الاستمراريه عادي يبان لكم النتيجه، ولكن هذه الوصفه هذه فهي من اول استعمال. يعني ملي تنقول لكم اول استعمال فهو من اول استعمال غادي تلاحظ ان كاين واحد الفرق اللي هو كبير ما بين قبل ما كنت عملتي الوصفه ومن بعد ما عملتي الوصفه. الكاكاو فهو تنعرفوا بانه غني بالمواد الاكسده، القهوه كذلك غنيه بمواد الاكسده. ونصيحه مني اي حاجه تتلقوا فيها مواد اكسده اللي عاليه فهي تصلح للبشره، تصلح للتجاعيد، تصلح لمشاكل حب الشباب والنمش والكلف والى ما غير ذلك. فلهذا غنبداو الوصفه ديالنا ديال اليوم، نبداو بالخلط ديالها. ولكن قبل هذا كاين عندنا ماء الورد. ماء الورد فهو كتناخذوه بانه هو ملطف او منظف او مطهر،
يعني تزيد من درجة البياض، تزيد من درجة يعني فعالية الوصفة. فهو يعني إضافي. هذا ممكن ديروه، ممكن تستغنوا عليه، ولكن الأساسيين هما هاد المكونين الاثنين، يعني القهوة والكاكاو. صافي البنات، القهوة أولا الكاكاو، يعني هادو هما المكونين الأساسيين في الوصفة. أما ماء الورد فهو إضافي، يعني إضافة ممكن تضيفوها، ممكن تستغنوا عليها. حنا غنضيفوه على حسب، إلا احتاجيناه غادي نضيفوه، ما احتاجيناش ما غاديش نضيفوه. أول حاجة غناخدو الكاكاو ديالنا، كي قلنا هنا عندنا ملعقة كبيرة من هذا من القهوة أولا مشروب القهوة أولا محلول القهوة، يعني بعد غليها طبعا. اخترت ندير لكم القهوة هكاك ساك، يعني حبوب، ولكن هنا فهي مغلية، يعني ناخدوها مغلية. نحاولوا نشوف. غادي نحتاج يعني كنت نقول لكم دائما الوصفات احنا كنعرفوا الكاكاو فهو يشرب، يعني تشرب دغيا سوائل، فلهذا ما تغامروش، تزيدوا شويه بشويه. هذا محلول رائع، وصفة رائعة البنات، تأكدوا. بالبركة، يعني تاخذوا قياس ملعقة كبيرة من القهوة، نفس الملعقة كبيرة من الكاكاو، يعني نفس القدر. ولكن ما ديروش نتوما معلقة كبيرة نيشان بومبي، ديروها هكا غيز، يعني هكا ممسوحة، ملعقة كبيرة ممسوحة. هذا هو الخليط، يعني ما خصو يكون بحال هكا، لان مازال غادي يزيد يشرب. بعد ما انا ينتهي معكم من الكلام فغادي يزيد يعقد. الوغ هاد الوصفه هذه دونك انا ما غاديش نحتاج نعمل الماء الورد، فهي كافيه هكايا. بغيتو تضيفوا ماء الورد البنات غتضيفوا ملعقه، ديروا الكميه اللي تكون شويه زايده على الكاكاو ديال الكاكاو، باش هكا من تزيدوا شويه ديال ماء الورد يكون متوازن مع الوصفه. يعني ما ديروهاش جاريه، هانتوما سيكون بهذا القوام، يعني هاد لا تكستير، شفتوا يجيكم بهاد لا تكستير. يعني ملي تضيفي لها الماء الورد ويكون عندك الكاكاو والقهوه، يعني تحصلي على هاد لا تكستير هكا ثقيله شويه، فهمت؟ ما خفيفه ما ثقيله، يعني بين وبين. اوكي، من بعد غادي تابليكيها على الوجه ديالك وتخليها المده اللي غادي تشرب هاد الوصفه هذه في الوجه ديالك، ومن بعد غادي تغسليه بالماء العادي الفاتر، ومن بعد الماء البارد. وكي تنوصيكم دائما ضروري تكونوا مجهزين واحد المكعبات ديال الثلج من الماء الورد او لا ماء الصنبور الا ما تواجدش الماء هذا ديال الورد، يعني باش كي تنقول لكم دائما ما تعكسوش عليكم الامور، دائما لا سامبليسيتي وناخذوها ببساطه. عمل اللي عندك موجود في البيت، فهمتوا؟ القهوه راه كلشي تيشرب القهوه يعني في البيت، يعني غتكون متواجده، غادي تكون متواجده. والكاكاو راه تاخذي هاد الباكيه هادي، راه ما عرفتش واش قيله ب 30 ريال ولا شي حاجه بحال هكا، يعني 30 ريال وغادي يولي وجهك زوين وهذا البشره ديالك ناضره وبراقه. يعطيكم واحد البريق اللي هو رائع جدا. ملي غادي ديروها غادي تلاحظوا بالكلام اللي تنقول لكم، غادي تشوفوه على ارض الواقع، تشوفوا على البشره ديالكم، باش هكايا تكون واحد النتيجه اللي هي مؤكده. فتنتمنى ان الوصفه ديال اليوم ترقكم وتنال الاعجاب ديالكم، وتجربوها وتشاركوها مع احبابكم واصدقائكم،
وأهم حاجة هو أنكم تبارطاجيو لا فيديو وتشوفوا الفيديو البنات من أول إلى آخره، هكذا باش تتساعدونا تحنايا على العطاء أكثر، وعلى يعني دائما نجيب لكم شي حاجة اللي هي جديدة اللي غادي تفيدكم تنفعوا بها وتنفع بها البشرة ديالكم. وأكيد حنا الهدف ديالنا هو المنفعة للجميع والجمال لكل امرأة ولكل بنت ولكل سيدة. فشكرا لكم على المتابعة، وإلى اللقاء في وصفة قادمة. إلى اللقاء.